سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحسن الاحوال يا ربي وانتم تشوفوا هذا الفيديو. وانا البنات بغيت اليوم نحضر معكم الوافل. خليكم معايا باش تشوفوا طريقه التحضير. كما راكم تشوفوا عندي المقادير، عندي الدقيق حسب الخليط، وعندي كاس ديال الزيت صغير، وعندي كاس ديال الحليب، وعندي واحد المعلقه ديال الحامض، عصير الحامض عفوا البنات، وعندي جوج خميرة الحلويات بيكنج باودر، وعندي جوج معالق كبار ديال السكر، وعندي جوج بيضات. نبداو على بركة الله البنات. كتجي رائعة البنات وكيجيو بنان وخفاف ومقرمشين، وكنتمنى تجربوهم. ما تبخلوش علينا بلي لايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لكي يصلكم كل ما هو جديد. وكنتمنى تفرجوا في الفيديو كامل حتى الاخير ونتمنى يعجبكم. واللي باقي ما اشتركش في القناه كنتمنى يشترك، وما تنسوش الوصيمه البنات. وشكرا لكم كاملين، شكرا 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 لكم كاملين كاملين. ولا من بعد ما نخلط البيض البنات غادي نزيد العصير ديال الحامض، كيجي بنين بالحامض البنات. وغادي نزيد السكر، ونزيد الحليب والزيت البنات. كما راكم تشوفوا نزيد كاس صغير ديال الزيت نباتيه، وغادي نزيد بعد ما نخلط مزيان الزيت والمقادير الاخرين، وغادي نزيد كاس الحليب البنات. هذاك كاس ديال الحليب البنات قولوا العبار دياله كاس ديال العنبه وشويه، يعني كاس ديال العنبه ونص، كاس ونص. والدقيق حسب الخليط. مهم العبار اللي درتو انا في الدقيقه البنات غادي نقول لكم درت زلافه عامره مزيان، يعني زلافه كبيره شويه، وجوج بيكنج باودر، جوج خميرات الحلويات، فوالا. من بعد ما نخلط الخليط مزيان البنات كما راكم تشوفوا، كنتمنى تجربوهم بهاد الطريقه سهله واقتصاديه وزوينه، كيجيو مقرمشين وبنان. فوالا البنات كما راكم تشوفوا هذا هو الخليط، كيجي بهذا القوام هذا. تشوفوا البنات خاص يجي بهذا القوام هذا. وتشوفوا القوام البنات. ودابا كما راكم تشوفوا راه البانيني ما راهش يلصق معايا، غير انا بغيت ندير شويه زبده، لحقاش ديك الزبده اللي عندي كتبان فيها واحد البنه زوينه. ودابا غادي ندير ونعمرو.
كما راكم تشوفوا البنات، شفتوا كي جاو منفوخين وزوينين. ها هما البنات كيجيو حمرين وزوينين وطايبين مزيان ومقرمشين في نفس الوقت وشارين فريمون بنان البنات، بنان. كنتمنى تجربوا بهاد الطريقه هذا، تجربوهم. والمقادير راهم بساط يعني راهم كيكونوا في اي منزل، يكونوا في اي دار. غادي نعاود معكم وحده اخرى. فوالا، ها هما البنات كي راهم كيجيو حمرين وزوينين البنات. انا البنات درت الزبده غير في المره الاولى، ولكن من بعد ما بقيتش ندير الزبده، يعني بقيت ندير غير بحال هكذاك، بقاش هي ما كتلصقش. غير انايا ديك الزبده اللي عندي بنينه البنه ديالها والريحه ديالها زوينه كتعجبني، وعليها درتها. فوالا، فوالا البنات، هذا هو الشكل النهائي ديال الوافل ديالنا. كيجي بنين ورائع، وتقدروا تذوقوه باي حاجه، يعني للتزيين تذوقوه بالشيكولا والعسل او السكر، يعني السكر هكا. مهم اي حاجه تبغيو تزينوا بها يبقى الاختيار لكم. تقدروا تزينوه بسميتو لا كريم شانتيي، اي حاجه، كل واحد وش كيعجبو. المهم انا درت لهم الشوكولا على النوتيلا البنات، درت لهم النوتيلا. فوالا، هذا هو الشكل النهائي ديالهم. كيجيو بنان وسهل مقرمشين، وكنتمنى تجربوهم البنات، وما تبخلوش علينا بلي لايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش